انا مغربي ياك، فهاد الشيء علاش كنهضر على المغرب. وانا ملي كنكون هنا انا يعني تنهضر المغربيه، كنهضر العبريه، تنهضر العربيه. فالناس دائما كيفاش انت تتهضر هكا وتتفهم مع هذا الجروب هذا يعني كتجيب واحد المسائل الطبيعيه اللي كتدخلها في الحياه اليوميه ديال الناس. ملي كتوقف وتهضر مع عربي هو كيحسب ليه باللي انت عربي، ولكن كتقول لي لا انا جيت من المغرب وها شنو هي القصه ديالي وهذا. اهلا وسهلا، مرحبا بكم. انا يونا ابيدوغ، انا تولدت في فاس، في مدينه فاس في المغرب. كبرت فيها وعشت فيها، تما قريت، تما تعلمت، تما كنت مع الفاميليا ديالي. ومن بعد تقريبا في 2013 دزت لكازا، وليت ساكن في كازا. تما كنت كنخدم في البريتيش كونسل، كنت كنقري الانجليزيه وتما عشت مع الناس ديال كازا وحبيت بزاف كازا. وكازا كبيره وزوينه، وهي اليوم المدن المفضله ديالي في المغرب. عارف بان الناس ماشي كل شيء كيحب الدار البيضاء، ولكن الدار البيضاء عزيزه عليا بزاف. هو انا كبرت في مدينه فاس، وفاس معروفه بالتاريخ اليهودي ديالها. كاينه جاليه يهوديه صغيره في فاس، وتما انا كنت كنمشي للسيناغوغ للصلاه تما مع اللغبان ديالنا اسمه ابراهام الصباغ، اللي هو مازال كاين في فاس. هو من الناس القلال اللي بقاو في فاس، اللي ما حبوش يهاجروها، اللي ما حبوش يهاجروا حتى لمدينه اخرى. هو بغى يبقى غير في فاس، ما يمشي لا لاسرائيل لا لفرنسا. عنده الفاميليا ديالو في اسرائيل وفرنسا، ولكن هو حابب باش يبقى ساكن تما. في فاس كاين جوج ديال لي سيناغوغ ديال الصلاه، كاين الماكله كاشير، كاين سونتر ديال يعني مركز ديال الجاليه اليهوديه اللي كيتلاقاو فيه، اللي كيكون فيه الاعياد الدينيه واعياد وطنيه كذلك. مثلا بمناسبه العيد العرش ديال الملك محمد السادس، كل سنه كتقام تما احتفاليات ديال الاحتفالا بعيد العرش. وفي كل احتفال هذا لوغابان هذا اللي قلت لك عليه لوغابان الصباغ، وبحال في كل جاليه كاينه في المغرب تتكون صلاه للملك. كتكون صلاه بالعبريه على حساب الملك، على حساب الامير ولي العهد مولاي الحسن، وعلى حساب العائله الملكيه. وهذا احد الاحتفالات اللي كيكونوا في هذا المركز اللي قلت لك. كاين تما فاس كان فيها اول ملاح. الملاح هو الحي اليهودي اللي كاين في فاس وكاين في المغرب كله، ولكن اول واحد تبنى كان في مدينه فاس في 1438. اليهود من قبل هذاك الوقت كانوا عايشين في المدينه القديمه مع المسلمين. كان في واحد الحي اللي كيتسمى فندق اليهودي، تما كانوا عايشين اليهود. ولكن في القرن 14 وبعد ذلك ال15 السلطان قرر باش اليهود يكون عندهم حي خاص ديالهم، بالباب تتحل وتشد، بالكل بالتلمود التراث، بالمدارس، بكل حاجه دينيه كانت كاينه في الملاح. انا درت الدرس القرايه ديالي منين بديت كنقرا في الجامعه. كنت كنهتم بزاف بالتاريخ ديال اليهود، تاريخ اليهود المغاربه، لانه هو تاريخ كبير وتاريخ اللي في المغرب ما كناش تنعرفوا عليه بزاف. يعني العامه ديال المغاربه ما تعرفوش على بان كاين يهود في المغرب. يهود في المغرب اللي كيتحدثوا العربيه، اللي تيتكلموا العربيه، ما كانوش يعرفوها. بالنسبه لهم اليهود كيهضروا اما العبريه ولا الفرنساويه، لان اليهود بالنسبه للمغاربه اللي كاين المغاربه المسلمين، اليهود كيشبهوا الفرنسيس، سميتهم بحال سميات ديال الفرنسيس. وهذا الشيء علاش تيحسبهم هما ماشي مغاربه، تيسميو هذاك دافيد، هذاك سالومون، هذاك. ولكن هادو الناس اللي ما كبروش مع اليهود. علاش كنقول لك هذه؟ لان الناس اللي كبروا مع اليهود في المدينه ولا في الملاح ولا حتى في الفيل نوفيل كانوا كيتعايشوا مع اليهود، كانوا كيعرفوا الاعياد، شنو هما الاعياد ديال اليهود وشنو هما حتى اللهجه شي خطرات كانوا تيعرفوا يهضروا بها. فانا هادشي اهتميت به بزاف في الدراسات ديالي باش نجيب هذا الموضوع هذا ولا هذا الاهتمام بالهويه ديالنا المغربيه اليهوديه نجيبها للمغاربه كلهم. فعن طريق البحوث في التاريخ، في الانثروبولوجيا، في الديانات بثلاثه بهم. وحتى في الجامعه
كان فوق ما كنهضر على شي حاجه على اليهود دائما كانوا كيديوها لاسرائيل، تيقولوا لا هادوك مشاو لاسرائيل ولكن لا، ماشي كل اليهود ديال المغرب مشاو لاسرائيل. مازال لحد اليوم كاين جاليه كبيره غولاتيفمون بارلون، ماشي كبيره بزاف ولكن كبيره في القيمه ديالها والتاريخ ديالها اللي موجوده حد الان، اللي اختاروا باش يعيشوا في المغرب البلد ديالهم. شو عددهم تقريبا؟ يمكن لي نقول لك تقريبا 2000 شخص اللي بقاو تقريبا. الاغلبيه كاينين في الدار البيضاء، كاينه جاليه صغيره في فاس، في مراكش، في طنجه، كاين في اكادير، الرباط، يعني متوزعين على في المدن المغربيه. وهذا الاهتمام هذا اللي قلت لك عليه ديال في الجامعه التاريخي، وهذا كتبت بحث على لا ليسانس. البحث كان على تاريخ اليهود المغاربه والتاريخ ديال الملاح اللي كان في فاس. ومن بعد في الماستر كتبت بحث اللي تيهضر على الصوره ديال اليهود المغاربه في السينما المغربيه، لانه دائما كانوا على الهامش ديال في السينما. ولكن من 2007 2008 بدينا كنشوفوا افلام اللي كتطرق غير الموضوع ديال اليهود والهجره ديال اليهود المغاربه. كاين مثلا فيلم ديال وداعا امهات ديال محمد اسماعيل، كاين فيلم ديال فين ماشيه موشي ديال حسن بن جلون، وهادو مخرجين مغاربه مسلمين اللي احتوموا اللي يهتموا بهذا الموضوع ديال علاش اليهود مشاو، لانه هما كبروا مع اليهود وما عرفوش علاش اليهود مشاو من عشيه وضحاها كما كنقولوا، ومشاو تيبحثوا على هذا الموضوع هذا وداروا فيه سينما اللي الناس مشاو تفرجوا فيه، داروه على شاشات القنوات المغربيه. فكاين كذلك الفيلم ديال كمال اشكار ديال تنغير جيروزاليم لي زيكو دو ميلا، وبزاف ديال الافلام اللي كيبداو. فانا اهتميت باش كيفاش كنشوفوا كيفاش كنوريو اليهودي في هاد الافلام هادو. انا كذلك عملت افلام اللي كانوا تيجاوبوا ولا تيعطيو واحد اللمحه على مثلا اسئله بحال واش كاين اليهود في المغرب، شكون هو اليهودي، شنو هو الفرق بين الصهيوني واليهودي والثقافه اليهوديه المغربيه، شنو هو التاريخ ديالهم، شنو هي الميمونه، اسئلات بحال هكا اللي ملي كنت كنعرضو مثلا في جامعات في المغرب ولا في دي سونتر كولتوريل، مراكز ثقافيه ولا شي حاجه، كانوا دائما تيسولوني وحنا ما كناش التلاميذ ولا الطلبه المغاربه المسلمين، يقول احنا ما كناش نعرفوا بان كاين اليهود في المغرب، ما كناش نعرفوا بان كياكلوا بحالنا الماكله، عندهم الكاشير تيقولوا بحال الحلال ديالنا. وهادو بحال اللي تقول وحطيتهم دابا حتى في اليوتيوب فالناس تيشوفوهم بزاف وكثر، يعني هاد الناس اللي ما عاشوش مع اليهود. وفي هذا النطاق هذا باش نشاركوا الثقافه والهويه اليهوديه المغربيه مع الجامعات المغاربه، كنت كذلك مرشد نقولوا سياحي او اكثر ثقافي اللي كنا تمشيو للملاح وتمشيو لدي سيناغوغ من القرن 17. كاين في فاس مثلا جوج ديال لي سيناغوغ اللي ترمموا، وحده اسمها ابن دنان، وحده اسمها الفاسيين، صلاه الفاسيين. وتما وكاين المعاره المقبره ديال اليهود اللي كاين تما كذلك متحف صغير اللي فيه بزاف ديال الاشياء. واحد الجولات اللي كنت عملت في هذا الحي، الحاجه اللي كنتفكرها بزاف لحد اليوم واللي خلات واحد الواقع كبير في زعما بوكو ماركي، كانت مع واحد القسم في الفاس ديال التلاميذ اللي في الصف الثامن، اللي كنا مشينا ومعهم البنيتات بالحجاب ديالهم وهذا، واول مره كانوا غيشوفوا شي حاجه غيدخلوا للبيت كنيس السيناغوغ. الطريق وجدتهم، عطيت لهم الكونتكست، لمحه على التاريخ وهذا. ومني وصلنا لتما قلت لهم نلعبوا لعبه، هنعطيكم كلمات بالعبريه وانتم غادي تفكروا شنو هما بالعربيه. مثلا ملك، وعطيت لهم بان الخاء كتولي كاف في العربيه وشي اختلافات بحال هكا، وبداو هما بحال اللعبه كاملين ملك ولا مثلا سكين كيلو التقاربات اللي كاينه كبيره مع بين العبريه والعربيه. ومنين وصلنا للمتحف فكنت كنعطي لهم كل واحد كان عنده واحد التمرين اللي خاصو يعمل، بانه يلقى
ان اوبجي اللي كاين في ذاك المتحف، واش صوره ولا شرحت لهم شنو هي الميزوزه كان خاصهم يقلبوا على الميزوزه، ولا التوراة مثلا، مسائل بحال هكا اللي تقدر عن طريق هاي يشوفوا بان كاين تقاربات كبيره مع الاسلام، مثلا من ناحيه ديال الاحترام للتوراة بحال اللي كاين الاحترام للقران، ولا فين كيفاش كتكون الصلاه ومسائل بحال هكا. فهذا كان احسن وحده ديال الجولات اللي حبيتهم بزاف، لان كتشوف العيون ديالهم بان كيتعلموا حاجه جديده وكانوا فرحانين بزاف. في 2015 بديت كنفكر باش نجي لإسرائيل باش نعمل واحد البرنامج. فانا اختاريت باش ندير واحد البروغرام اللي كيتسمى اخفة تميم، اللي هو برنامج كان في القدس 5 ديال الشهور، وكنا تنطوعوا، انا تطوعت مع ال YMCA جوقة شباب ال YMCA Jerusalem Youth Chorus، جوقة شباب القدس، اللي كان فيها عرب ويهود، عرب مسلمين ومسيحيين، وكانوا كيغنيوا اغاني على السلام. في هذا البرنامج هذا تعلمت بزاف ديال الحاجات على السوسيتي، على المجتمع الاسرائيلي، على المشاكل اللي كاينه في هذا المجتمع، على من ناحيه ديال اسرائيل، لا من ناحيه ديال فلسطين. وكان دائما واحد تنحاولوا نتلاقاو مع الناس من كل الجهات، منظمات اخرى، ومن الناس اللي يقدر نتعلموا منهم شي حاجات اللي نقدروا نفهموهم على هذه البلاد هذه، وكيفاش يمكن لنا نوصلوا للسلام ولا تعايش ولا على الاقل تعرف على الاخر. فهذا كان هو الاساس. وانا كان الاساس عندي بان واخا قبل ما نجي لهنا كنت كنقري اللغه العبريه في تالمود تورا في كازابلانكا، ولكن العبريه ديالي ما كانش يعني سيتي با بارفي، سيتي كانت العبريه ديال الصلوات ولا ديال المناقشات صغيره، ولكن ماشي ديال العمق اللي نقدر نقرا بها كتاب ولا ندرس بها ولا نكتب بحث بها. فمنين في هذا البرنامج هذا بديت اولبان، عملت اولبان اللي هو واحد يعني دراسه مكثفه ديال العبريه. واليوم وحتى اليوم يعني كل لحد الان وانا مازال تنتعلم. دابا يمكن نلقي محاضرات ولا نقرا كتب بالعبريه وهذا، فهذا يعني مساله كبيره بالنسبه لي. وحتى العربيه ديالي تطورات، يعني لأن كنت في المغرب كنت كنهضر بالدارجه ولا بالفرنساويه، ولكن هنا الدارجه والفرنساويه ما كيساعدونيش بزاف، فكان لازم حتى نطور العربيه ماشي الفصحى ولكن العربيه العاميه ديال اللي كاينه هنا. ومن بعد اهتميت بزاف. هو كان ما نقولكش بان اهتميت، ولكن بشكل طبيعي لما كنت هنا يعني الاصدقاء ديالي ولا العائلات ولا هذا دائما كانوا كيعرضوا عليا الشابات ولا الميمونه ولا الاعياد ديال اللي كيعملوا المغاربه، يعني البيسح لي ماروكان كيفاش كيعملوه، كيفاش على الطريقه ولا العاده المغربيه. والحاجه اللي عجبتني بزاف في الاسرائيليين اللي تولدوا هنا في اسرائيل ولكن والديهم ماليهم والجدودهم جاوا من المغرب، كيفاش هما عمرهم ما كانوا في المغرب ولكن عندهم واحد الاهتمام، واحد الحب، واحد الشغف للثقافه المغربيه وللمغرب وللناس ديال المغرب والناس زمان وكيفاش عاشوا، يعني الاهتمام بالغناوات الدينيه مثلا البيوتيم والباكاشوت، ولا حتى غنوات عاميه الموسيقى الاندلسيه والموسيقى الشعبيه المغربيه. انا كنت في يوم عيد في الاحتفال ديال في عيد الاستقلال الاسرائيلي وانا في القدس، وانا تنشوف كاين ديسين يعني موسيقى ديال المغرب، وانا ما فهمتش فين انا، واش انا في الدار البيضاء ولا في القدس، اشنو صار. واحد المره كنت في السوق ديال القدس اللي تسمى محاني يهودا، وانا دايز من تم وانا كنسمع الموسيقى الاندلسيه مغربيه، ماشي الموسيقى الاندلسيه بالعبريه، موسيقى اندلسيه مغربيه على حقها وطريقها. وقفت حدا مول الحانوت وبديت تنشوف فيه، هو فهمني بان راني فاهم شنو كنسمع، قال لي من انت ناخي؟ قلت له انا من فاس، وانت؟ قال لي انا من مكناس. ايوا بدينا نهضروا، صورت معاه ورجعت لعنده ولينا اصدقاء في الوقت اللي كنت عايش انا في القدس. هو انسان اللي تولد هنا في اسرائيل، فانا الناس اللي كيهضروا العربيه واللي تولدوا هنا واللي تيحبوا المغرب وهذا بغيت نفهم علاش، بغيت نعرف يعني شنو السبب، شنو
شنو كيحبوا في المغرب، شنو العائلات ديالهم وما ليهم تيقولوا لهم على المغرب. هادشي علاش بديت بحث ديال الدكتوراه في الموضوع ديال الهويه اليهوديه المغربيه اللي كاينه في اسرائيل وفي فرنسا، وكنطرق اكثريه للجيل الثاني والثالث، الناس اللي تولدوا هنا ولا اللي تولدوا في فرنسا، ماشي اللي جاوا من المغرب. تعرف دابا كاين علاقات دبلوماسيه بين المغرب واسرائيل، وفي المغرب كاين امباسادور يعني سفير ديال اسرائيل اللي هو كاين في الرباط. ففي هذا الملتقى ديال السلام عرضوا عليه باش يجي ويلقي الكلمه ديالو. كانوا كذلك الناس اللي جاوا من اسرائيل مطربين وهذا اللي جاوا من اسرائيل، وكان واحد الاحتفاليه كبيره في هذا الملتقى ديال السلام. وكنشوفوا اليوم من بعد هذا تحديث هذه العلاقات بين المغرب واسرائيل، الشعب بزاف عجبهم الحال، بزاف الناس فرحانين وفرحانين بالبوسيبيليتي بان الاسرائيليين يجي واليهود غيرجعوا ويشوفوا بلادهم، ويكون حركه لا في السياحه لا في الثقافه ويعني هادشي يقرب السلام بجهد الله، لان المغرب فوق ما كتكون شي اتفاقيه ديال السلام وهذا تيقربوا حتى الاتجاه الثاني العرب يعني والفلسطين وهذا، وبجهد الله يقدر هذه الاتفاقيه هذه تقرب لينا للسلام. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time.